بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم البنات غاية؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. توحشتكم بالبزاف. واش نقول لكم، الله يفرحكم الله يفرحكم الله يفرحكم، الله يعطيكم واش راكم متمنيين. كما دخلتوا عند الاخت ام ايمن، باذن الله انا هذا شهر مارس ان شاء الله كامل غادي نكون دايما قناة ام ايمن في تعليق المثبت ان شاء الله، حتى ربي سبحانه يسهل ليها ودير رجل لولدها وتكمل له العلاج. اي اخت دخلت معنا جديدة نقول لها روحي للتعليق المثبت تلقي قناة ام ايمن، هذه ولدها مسكين شاب تعرض لحادث، داروا له قطع الرجل وراها تحاول تعاون راسها بهاد القناة. المهم البنات كنت باه ندير لكم فيديو واحد اخر، بصح شوفوا شحال من وحده راها تمشي تكومونتي لي في الفيديوهات اللي فاتوا، تقعد تقول لي شوفي راني بعت ذهبي وقعوا ظروف وندمت وغاضني وذهبي بعته غير في الشكيل وذهبي راني باغي نعاود نجدد ذهبي. حتى حاجة ما صعيبة، نبداو بقبل. كاين وحده حتى زعفت عليا في les commentaires، والله يا اختي شوفوا الفيديو كيفوت وتبداو تكومونتو فيه قليل وين نشوفه. انا كي ندخل الاستوديو اليوتيوب نبدا نشوف غير في الفيديو الجديد اللي حطيته. لقيتها مسكينه كاع زعفانه عليا في ال commentaire، كانت تسقسيني على هاد السلسلة، قالت لي شحال شريتيها. شوفي هذه راها كاع من 2023 تالي 2023، هذه راه فيها 10 غرامات وشي حاجة. هذه دروك لو كانت بغيت تشريها مستعمل غادي تشريها 30 مليون، لاخاطش المستعمل راه يدير 3 ملايين، هو راه يدير 2,950,000، بصح قولي 3 ملايين. غادي تنجمي تقولي تشريها 30 مليون فوق، لاخاطش هي فيها 10 وشي حاجة. هذه طاليان ماشي بلاد. والاخت ثاني اللي سقساتني على هذه راني قلتها لك، شوفوا كانوا حطوط المناكيش، هذه راني قلت لك باللي 14 مليون. ثاني هذه مستعمل، هذه ان شاء الله الا ربي كتب راني شايفه الكورمه تاعها، ان شاء الله الا عاود لقيتها في المستعمل راني نقول ان شاء الله ما ينحل الحصاله كي نتاعي كي تاع ولادي، لاخاطش راني عارفه راسي من المشروع. والمشروع اللي قلتوا لي عليه ردوك ندير لكم فيديو نقول لكم واش هما زوج مشاريع بعدا اللي راني معتمدتهم، نعاود نشري بها حاجة واحدة اخرى. شوفوا اليوم الاخوات كاين وحدين تاني سقساوني. شوفوا انا دروك راني في ولاية بشار، انا من قبل كنت في ولاية بشار، سنين فاتوا كنت في ولاية بشار، يعني بشار نعرفها خير المعرفة، ومشيت وعاود وليت ليها هذه قبل رمضان. المهم الاخوات اللي راهم في بشار كاين حميدات، كاين بزاف اللي قاعدوا يقولوا لي الاسعار ماشي هي هذيك هي. معليش روحي للفيسبوك ديري مجوهرات حميدات، هذا راه في بشار، وشوفيه كيحط المستعمل، شوفيه تقدري تشوفيه كيحط المستعمل، نقدر نشري حتى انا ديك القطعة. شوفيه كيحط الجديد. حميدات هذا انسان صدقوني ولد بشار، والزوجة انسان ثقة 100%. كاين حتى يعيطوا له من الولايات نهار اللي يحط المستعمل، يعيطوا له من الولايات الاخرى يفرسوا له ويخلي لهم القطعة يجوا يدوها من بشار، اللي زعما يكون خوها خدام هنايا ولا عندها خالتها مزوجه هنايا، ولا تخلص بال versement وتمشي هذيك الانسانة تدي لها القطعة نتاعها. انسان زعما انا نضمن لكم الضامن ربي هو ما يبعدش الذهب، ولو كان حتى تخلصيه خاصك اللي يديه لك منه، ما يوصلش الذهب بالتوصيل. اليوم جيت نعطيكم الطرق اللي تخلفي بها ذهبك، كيفاش تخلفي ذهبك. شوفوا والله حتى حاجة ما واعرة، حتى حاجة ما صعيبة، اي حاجة ديريها هدف بين عينيك توصلي ليها. حنا الاخت اللي قالت لي راني باغي نشري منقوش، شوفي اختي انتي شوفي حساب شهريتك، هذيك قالت لي نخلص البطالة 1,800,000، نمد لراجلي normalement 800 وتبقى لي 700، تبقى لها 800، تبقى لها مليون، تبقى لها مليون. دوك انتي مادام مديتي لراجلك 800,000 ça y est، انتي essayez ديك 500 ولا 600 توخريها في حصاله، توخريها في حصاله. انا حتى ال bon المفتوح هاد الوقت ما رانيش نسيبورتيه هكا، حتى ال bon اللي تمشي تفتحيه عند ال bijouterie ويعاود كي تجمعي عنده مبلغ تمشي عنده يمده لك في يدك وتعاودي تختاري الحاجة تما. انا وليت نجمع في الحصاله وصاي، كي نشوف شي حاجة نحل الحصاله ونمشي. دوك ديروا حصالات، شوفوا الحصاله راها في كل حاجة، ديري حصاله. نبداو بمنحه البطالة، اختي تقدي تسي 500، تقدي تسي 800، اللي راكو عزبات دسو والله تندموا عليها نهار اللي تزوجوا. نهار اللي تروح منكم منحة البطالة تقعدي تقولي شريتها غير قش وخر وشكيل. شرو دسي وخري 800 وخري 500 كل شهر وحطيها في القوطي وشري. انتي راكي باغي تشري منقوش، حنا نقولوا راكي دسي 500,000، 6 شهور 3 ملايين، قعدي بالعام، انتي ما يهمكش طلع هبط، غير قعدي. بغيتي ديري حاجة، شفتي الذهب بدا يطلع، لاخاطش كيما دروك راه مستقر، شتي الذهب بدا يطلع، جمعتي في 6 شهور 3 ملايين، روحي شريها لويزة، شريها لويزة. اللويز اللي كانوا يقولوا ما يتباعش cassé، اللويز راه يتباع cassé، بصح راكم فهمكم في سومته، ما تغلطوش الناس. بكري كنا كي نشرو اللويز وندسوه كي نمشو نبيعوه راه جديد. إلا كان سومة هذيك السومة كيما نقولوا شراه علينا اليوم ب3 ملايين، باعه لينا ب3 ملايين. سمعوني مليح، هذا الفيديو فيه فايدة. غدوة كي نمشي نبيعه غادي يشري عليا ب3 ملايين. اللويز بكري كانوا يديروا له كيما هاك، دروك راهم يديروا. اليوم شريته ب3 ملايين، غدوة لو كان نمشي نبيعه ب2,900,000، ينقص لك 100,000. يبدا يطلع تطلع سومته. كيما هاد المرة شهرين صدقوني كان حاط لويز ب2,400,000 وشي حاجة، عاود وصل حتى ل2,900,000، يعني 500,000 في شهرين في كل لويزة. الناس أنا مرة كان مطلع قال عندي 30 لويزة في الليل، مشيت ما عندهاش بزاف، قال لي تباعت، جا واحد السيد داها. الناس تتداخر. كاين اللي يقول لك الذهب غالي شكون راه يحوس عليه؟ اقسم بالله اختي مازال بيناتنا الايام ونصور لك عند ال bijouterie، يا اكثر من alimentation. علاه؟ الناس راه عارفه اش راها دير، الناس راها تشري الذهب باش تشري الواطه، الناس تشري الذهب باش دير العمرة، الناس تشري الذهب باش دير السكنة، الناس تشري الذهب باش تروح vacances خارج الوطن. ما تقوليش الذهب شكون راه يشريه، سواء البيز سواء ادخار. نولو كاع الشرائح المجتمع. بدينا بالبطاله، دسي 500 600 700 قد اللي قديتي تزيري، وكي تكملي الدراهم اللي في يدك ما تحليهاش، ما تحليهاش، تفكري. شوفوا صدقوني à part توصلوا للهدف وتشرو حاجة تتحمسوا، صاي ما تقعدش عندكم ديك العقلية تاع تحلوا الحصاله نهائيا. كي توصلي للهدف تاعك تحسي بداك الحماس وديك الفرحة، تعجبك الحاجة و même temps تتعودي على الادخار. انا هاد الادخار لو كان جات الدولة تسمع للمواطن نقول لها زيدي لهم فاتورة الادخار مع فاتورة الكهرباء والماء. علاه؟ بالسيف عليكم تقلعوا montant تاع ادخار. لو كان جات الدولة ديرها لينا والله زينة تدس لينا دراهمنا نهار اللي نحتاجوهم نلقاوهم. المهم صار لها كيما الناس اللي تكون شهاره. نتوما تحسبوا الناس كي تكون شهاره تخدم عندها وظيفة، تحسبوها باللي كي تخرج la retraite الدولة تمد ليها دراهم من عندها تخلصهم التقاعد. نتوما تحسبوا صحاب la retraite راها تخلصهم من عندهم؟ لا، حنا كي رانا خدامين دروك راه يدي معانا الضمان الاجتماعي، اللي ما يديش معاه يدي معاه 200,000 قريب 300,000 في الشهر. تسمى راكو تكوتيزي للصندوق، تمدي له الدراهم على مر 30 عام 20 عام باش كي توصلي التقاعد يبدا يخلصك. حتى حاجة ما تجي باطل. كيما هكا الادخار، اول حاجة تقلعوها في حياتكم ومن شهريتكم هي دراهم الادخار، هما اللي يسلكوكم وهما اللي يديروا ليكم. تخلصي البطالة كيما قلت لك، البطالة دروك راها 1,800,000، تقدي تقلعي 500، قلعي اللي تقول لي نصرف بها على الولاد قلعي 500، العزبة قلعي 800، قلعي 900، قلعي ديروا قوطي اجمعوا. شتي راسك باغي تشري منقوش والدعوة مطولة، كي تجمعي 3 ملايين شريها لويزه، شري لويزه هنا وشري لويزه هنا. ولا كيما وحده قالت لي لا راني باغي نشري سلسلة، سلسلة تطلب لك قادرة تقعدي عام، انت ما تقعديش عام، علاه تخلي الدراهم عام؟ كي تقفلي 3 ملايين روحي شري لويزه، كي تقفلي 3 ملايين روحي شري لويزه، من بعد هذوك زوج لويزات بيعيهم وشري بيهم سلسلة. ودائما في هذا الوقت تاع الغلاء ننصحكم بالمستعمل، المستعمل راه جديد، شوفوا مستعمل جديد ما تلبش. كاين اللي اقسم بالله ما تلبس كيما هذه، والله ما تلبست. هذا المستعمل علاه يسموه المستعمل؟ هذا السؤال تاني جاني بزاف. وحده كيفي شراتها اليوم جديدة، كانت دستها شهر شهرين، احتاجت دراهم مشات بعتها، يقولوا مستعمل، قادر هي كاع ما استعملهاش. وهذا المستعمل يشري عليكم ال bijouterie cassé، هو كي تمشي تشري ما غاديش يشريها عليك بسومه المستعمل، لا هو يشري عليك بسومه ال cassé. وكاين اللي بزاف راهم يقولوا تاني كيفاش زعما الذهب طاح وعندنا ما طاحش. تعرفوا علاه؟ les bijouteries كي يشرو من عند la banque ما يشروش ذهب صافي. شتو لو كان حنا صح les bijouteries راهم يشرو ذهب نقرة صافية من la banque، نبداو نتمشو على système الدول والبورصة، تبدا la banque تفرض على ال bijouterie باللي اليوم الذهب راه 2 ملايين، تبيعه 2 ملايين، لاخاطش انا راني نبيع لك ذهب نقي. شفتوا كيفاش؟ دوك les bijouteries الاغلبية يشرو من عندنا ونبيعوا لهم، ونبيعوا لهم ويشرو من عندنا. هذه هي. نمشوا الاخت اللي قالت لي انا راني شهاره وراني نحوس نشري سلسلة امريكا، قالت لي بعت ذهبي وبنيت بيه. شوفوا الناس اللي بعت ذهبها على السكنة فرحوا، عمرك ما تندمي كي تبيعي سكنه، كي تبيعي ذهبك على السكنة. الاخت اللي قالت لي تاني راني باغية، لقيت واحد السكنة في دائرة وراني في الدوار نتمرمد وولادي زعما قنطو ما كان والو. روحي اختي بيعي ذهبك، المهم على سميتك، المهم على سميتك، بيعي ذهبك وشري سكنه. الانسان في هذه الدنيا يحسن، يجي درجه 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 طالع. الا تعرفي انت راسك باللي هاد البلاصة اللي بغيت تروحي ليها تفرجي على راسك، يقدر راجلك يلقى خدمة، انت طيبي له شي حاجة وتمشى مليحة اختي. علاه نخلي الذهب انايا؟ نمشوا للشهاره. اخت اللي قالت لي نخلص 4 ملايين وقالت لي راني نعاون راجلي ب2 ملايين، و2 ملايين قالت لي ناكلهم غي ماكله ومكياج وكسوه، وراني باغي نخلف ذهبي. كيما هكا انتيا، كيما هكا حنا كنا نقولوا الجمعيات مع البنات، قال لك حرام. انا والله ما على بالي، كلشي راه حرام دروك، malgré انه عهد اللي فتاو فيه كان عهد وزمان ووقتنا عهد وزمان، بصح معليش حنا كاع الحاجة اللي فيها اختي الشبهات تاع الحرام نيفيتوها. جيبي كيما قلت لك، تقدي تحلي زوج CCP غير بريدي موب، غير بريدي موب. كي تخلصي فوتي مليون ولا مليون ونص في ال CCP الزاوج، وما دومونديش عليه la carte magnétique، خليه كيما هكا غير بالشاك، لاخاطش la carte magnétique هي اللي تخليك تجبدي الدراهم. جمعي 3 شهور، 4 شهور، روحي انتي ثاني شري لويز ولا حاجة في المستعمل صغيرة، 6 ملايين في 4 شهور راه تجيب لك منقوش، تجيب لك خاتم. انا شوفوا هذه شريتها ب6، تأمنوني البنات، ولت 10 وعاود ولت 10 و700. هذه تاني جديدة، هذه massif، ما تأمنيش راسك. شري، المهم كي تجمعوا، شوفوا انا نعطيكم منطق، كي تجمعوا في ال3 ملايين شري المستعمل، راه 2 ملايين. حنا المستعمل البارح راه كان مطلع وحدين شوية حتى ل2 ملايين و450 ووحدين 2 ملايين و600 وداوهم. صدقوني كي يحط ال live في الليل، الصباح الناس قاع تديه. ما تخليش دوك المستعمل ال maximum راه حتى ل2 ملايين و600، لاخاطش اليوم شفت واحد les bijouteries normalement جديد راه 2 ملايين و800 وشي حاجه. تسمى انتي كي توصلي في الحد تاع 3 ملايين شري لويزا، شري حاجة كيما اللي حطيت لكم ديك النهارات، ال motif تاع مليون ونص، 2 ملايين. اشري، المهم شري حاجة في حدود دراهمك وخريها، وعاودي لمي وشري حاجة في حدود دراهمك وخريها. كاين خطه واحدة اخرى، كاين الاخوات اللي تقدروا تبدلوا الدراهم اورو باش تشرو الذهب. كي ديروا حنا مثلا جمعتي 100 اورو راها تتباع 2,780,000، كي تمشي تشريها يبيعها لك، كي تبغي انت تبيعيها 2,750,000 ولا 60,000، كل يوم ديك 10 000. لا بغيتو تقدروا تقعدوا تشرو ب50 اورو، mais شرو من عند الناس اللي confiance، اللي ما موالفاش هاد المعاملات غير خطيها. كاين ناس confiance يبيعوا الاورو في بلايص، كاين حتى les bijouteries يبيعوا الاورو. حنا عندنا هنايا les bijouteries يبيعوا الاورو. نقولوا جمعتي مليون و500 ولا مليون و400، روحي شريها 50 اورو، شريها 50 اورو. مليون و400 تشري لك 50 اورو تسيها. عاود جمعي مليون و400 شريها 50 اورو تسيها. عاود جمعي مليون و400 تشريها مليون. هكا الاورو راه يزيد 30,000، 20 000، des fois 40 000، des fois 50 000، ما يزيدش كيما الذهب، بصح تاني تحافظي على قيمة الدراهم. كي تدسي 300 اورو ولا 200 اورو روحي شريها ذهب. هادي تاني طريقة، كاين بزاف اللي راهم معتمدينها يديروها كيما هكا. والحاجة. الزاوجة اللي نزيدها لكم راني حطيتها لكم في المنتدى. شتوا الفضة اللي كنا نحقروها اللي كانت عندنا. انا اصلا كان عندي واحد الصوار واحد النهارات كنت نخمل وشته كحال، طبقته وقسته. شتوا الفضة دروك شحال راها دير؟ حطيت لكم في المنتدى، كاين اللي جاتها 2 ملايين، كاين اللي جاتها 12 مليون، كاين اللي جاتها 10 ملايين، كاين اللي جاتها شي صوالح راهم كاع مقيوسين في شي جهة. اللي عندها شي حاجة تحفظها تحاول عليها وتروح تبيعها، زايدة فيها وتبيعها دروك مادامهم كاين طلب على الفضة، لاخاطش قادر ماشي كاع les bijouteries يشرو الفضة، غير وحدين. يقدر يجي واحد الوقت يقول لك لا ما نشريش. نتوما الا لقيتو اللي عندكم الفضة وعندكم اللي يشري عليكم بيعوها، والذهب اشروه. نتمنى ان شاء الله. شوفوا المهم انا والله غاضوني البنات اللي كانوا يسقسوني هكا تقدري تخلفي ذهبك. هذه طريقه تخلفي بها ذهبك facilement. قلعي، ما غاديش تطيح من السما الدرهم باش تخلفي ذهبك والله، وما تقلعي من اللي عندك والله ما تخلفي ذهبك. الاخوات تاني اللي عندهم الحصالات تاع الصرف، لمي دورو على دورو، دورو على دورو، دورو على دورو، حليها من العام للعام وشري بها غرام وزوج. كي تشري بها غرام في ذي العام وتشري غرام في العام الجاي وتشري غرام العام الجاي، خير من اللي تجي 2030 ولا الله يحيينا ان شاء الله ونكون معاكم في هذه القناة. وتجي تقولي لي ايمان انا كنت معاك كاع من 2025 وما شفتش اختي حتى غرام، نجيفك الله يحييني وتقوليها لي نجيفك. على الاقل تقولي لي ايمان اختي انا كنت كل عام نشري معاك غرام زوج. هذا كي ما تشروش كي ديروا الحصاله تاع 1000 و 2000 و 5000 تشرو غرام، متاكدة انني تشرو غرام ولا زوج في العام على الاقل غرام. المهم نتمنى ان شاء الله. شوفوا البنات الدنيا صح ثانية، ربي سبحانه خلقنا في الدنيا باش نسعاو، ما خلقناش باش نجمعو ونقعدو نستناو الموت، ما كانش منها. وكاين بزاف. واحد الاخت قالت لي انا وصلت وقيله في الستينات وراكي قلتي باللي طفرت. انا jamais نقول طفرت وراني متاكدة من كلامي. شتي انا كان يجيني دروك شيخ في عمره 99 عام ويقول لي بنتي باغي ندير، نقول له با كمل زيد عطي. اقسم بالله انا من الناس اللي jamais في حياتي قلت طفرت. انا شوفي ما نقعدش، ما عنديش داك التفكير تاع بنادم كبير صاي يستنى الموت، لا ابدا ابدا. الاعمار بيد الله، رانا صغار قادر في رمشة عين غدوه يطلعوا لك انا لله وانا اليه راجعون. هذا المنطق تاع انا كبرت وانا فاتني الحال والو، كي الدقيقة اللي تفيقي بيها بداي تخدمي فيها. الاخوات اللي ما راهمش عندهم حصالات نوضوا، راه تبارك الله عندكم البوقالات في هذا رمضان كلشي شريتوه. حوسي على بوقاله، حوسي على قوطي، حوسي على حاجة ديري لها السكوش، ديري فيها شي كتبه هكا شابه شجعي راسك، ديري فيها la date ونحلوها ان شاء الله في ماي. نحل باذن الله، الله يحيينا باذن الله ان شاء الله في ماي. راني معوله نحل الحصاله لانه راني متاكدة بلي كاين مبلغ اللي يشري لي قطعه ذهب ونشروها مع بعض. نمشي لل bijouterie نديكم ندير لكم نصور لكم نسمعوا الصوالح اللي بغيتوهم نساوموا فيهم، وان شاء الله باذن الله نشرو مع بعض قطعه ذهب، وان شاء الله حتى نتوما تشرو معايا قطعه ذهب. نوضوا البنات، نوضوا زيروا رسانكم 1000 2000 3000، بداو بها بسم الله، وبداو بها، بداو بها حصالتكم من اليوم. بداو اللي مازال ما بداوش، بداو توصلوا معايا باذن الله، توصلوا تأكدوا وقولوا إن شاء الله يا ربي نوصلوا توصلوا. المهم دمتم في رعاية الله وحفظه. الأخوات اللي عندهم أي سؤال يخلوه لي في التعليقات، بالك نسيت شي سؤال، حاولت أنني كاع كل وحدة نعطيها شوية. وما تنساوليش j'aime للفيديو، وما تنساوليش أختنا أم أيمن، الله يعطيكم ويغنيكم خواتاتي. راها شوفوا صدقوني فكرتني بواحد الأيام، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله يفرج على كل ولية إن شاء الله، وفي حفظ الرحمن.